محمود كيف حالك؟ يا هلا. أبو محمود، بدنا إياك تبلغنا إنه شو صار عام 2011 واللي أجبر العوائل السورية أن تترك بلدهم. طبعا احنا بال 2011 بسوريا بلشت هيك مظاهرات بلشت في البلد نتيجة الوضع السياسي في سوريا. بلش عصبة من الناس يصيروا القلاقل، يصيروا مظاهرات، يطلعوا مظاهرات، وخصوصا أيام الجمعة. العالم اتضايقت، كتير اتضايقت، ما رضيانين في الوضع. من أي ناحية؟ الوضع المعيشي في سوريا، نتيجة الوضع المعيشي في سوريا كان في تقصير كتير من طرف الحكومي طبعا. يعني ما في مزايا للشعب، ما في لهم شغل، ما في لهم تأمين صحي أو تأمين معاشي. المتقاعد اللي عمره كبير، الولد اللي بدي يروح على المدرسة عائلته كتير يعني تتضايق. منين بدي يجيبوا يصرفوا عليه؟ مازوت بالشتاء بدك تحصل عليه، ما بدك تحط عملة. يعني نحن بدك مثل بالدولار بدك تشتري، كأنه نحن عايشين في بلد أوروبي ونحن بلد منتج للنفط. هذا الشيء ضايق الناس، صار يطلع مظاهرات وصار يعني الناس بلشت مظاهرات وصار في فوضى كتير. هذا لا يوقف العمل بشكل كامل. العالم اتضايقت أكتر. أنا منين بدي أجيب مصرات مشان أصرف عائلتي؟ صار أكتر ضغط الحكومي على الناس، قمع المظاهرات يسبب مشكلة أكبر، والفجوة صارت تزداد بين الحكومة والشعب. ازدادت الفجوة، الخلاف ازداد، القمع ازداد. الطيران ما كان يفارق أجواء المدينة أو القرية بشكل عام. الطيران شغلة غريبة، ما في رئيس بيستعمل طيرانه أو القصف من معسكرات الجيش على المدن أو الأرياف. العوائل السورية اتجهوا بأي اتجاه؟ بالنسبة نحن أن في إدلب في الشمال السوري كلياتنا اتجهنا نيح تركيا. يعني نحن كلنا اتجهنا على تركيا. أنا واحد الناس رحت على تركيا. أنا بالشهر 2014 بالسنة 2014 الشهر الثالث اتجهت على تركيا. أخذت عائلتي كلياتها، أخذت فان ورحت على تركيا. العبور إلى تركيا كان سهل؟ العبور على تركيا كان سهل للغاية، بس تهريب ما هو نظامي عن طريق مهربين. نتفق مع المهرب، أنا باخذكم عن طريق فلان هوري متجوز أو إيش اسمها هاي، يعني المهم ما هو عن طريق باب الهوى. باب الهوى طريق نظامي للدولة يعني كان. أما المحافظات بالنسبة لمحافظات الجنوبية درعا يطلعوا على الأردن، اتجاههم الأردن. في ناس طلعت على العراق، كان في المحافظات الحسكي وما حسكي
يعني هذا شيء طبيعي إنه واحد يميل على ميل الأقرب له. بقى بالنسبة لنا نحن منا على تركيا. أنا رحت على تركيا طلعت ب20/4/2014. كيف تشعر اليوم أنت في أيرلندا؟ أنا أشعر في إيرلندا بكامل الحرية والأمان. هون أشعر كأني كنت في سوريا قبل فترة الحرب. شعوري نفسه. كيف كان تعامل الحكومة الإيرلندية والشعب الإيرلندي معكم؟ طبعا استقبالنا كان استقبال لنا جيد جدا. استقبال جيد لائق بالإنساني. أعطونا بيوت. خصصوا لنا السوشيال كمان. أعطانا مصاري. صار يعطي لكل واحد مصاري مشان تنفق على العائلة. والولاد حطوهم بالمدارس واهتموا فيهم. شكرا للحكومة الإيرلندية على استقبالهم اللائق بالإنساني. شكرا جزيلا لك. شكرا جزيلا. شكرا.